لا تعالى تعالى تعالى، الموضوع ده مش هينفع بقى في ريلز، ومش هينفع في ان احنا نطلع نتكلم كده على الهادي ونقول والله يا جماعه اصل الموضوع رايي في واحد اتنين تلاته. لا تعالى بقى تعالى. محمد صبحي ده مش طبيعي. محمد صبحي ده كحارس مرمى او كلاعب هو مش طبيعي. ده مش رد فعل حارس مرمى جايه له كوره، اقسم بالله مفيش اسهل من كده، مفيش اسهل من كده. الكوره جايه هتعمل ايه؟ هتمسكها كده وتروح نازل نايم عليها شكرا. انا لو جبت بنتي اللي عندها سنتين الصغيره اللي قد كده هتمسكها بايديها وهتنام عليها وهتبني بيها هجمه. ده طبيعي، لكن اللي صبحي عمله ده مش الطبيعي خالص. يعني مفيش في الدنيا كلها مهما كان تفكير او حارس مرمى ممكن يغلط غلطه زي دي. ده شخص ما غير مسؤول. ده شخص يعني مش عارف، مش عايز اتهمه بحاجات انا مش عارف هي صح ولا غلط، بس الموضوع ده في حاجه غلط. يعني انت كوره لو اتعادت مليون مره انت هتصدها مليون مره. ضيعت مجهود الفرقه كلها ما شاء الله عليك. يعني كابتن محمد صبحي اللعيبه كلها ماشيه كويس، بادئين من اول الماتش في نسق تصاعدي كويس، ضغطنا جبنا جون التاني ما اتحسبش، ضربه جزاء ما اتحسبتش مش مشكله، وهنيجي لقصه الحكم دي كمان شويه. لكن الزمالك على الاقل على الاقل ماشي كويس لحد الدقيقه 96، فاضل لك دقيقتين تتقل على نفسك تاخد الثلاث نقط يبقى زي المصري. ولما نيجي بقى بعد التوقف الدولي نشوف هنعمل ايه. تمام. فنيجي بقى بعد كده نلاقي نفسنا ايه؟ كوره اقسم بالله عرضيه ميته، عرضيه معفنه، عرضيه يعني يا راجل ده عرضيه وسخه. مفيش عرضيات اصلا يعني. هو لعبها كده وزي ما جت لا نفسه دخل الجول. حتى اللعيب ذات نفسه لو تلاحظوا مش مصدق، مش مصدق ان هي دخلت الجول اصلا. اللعيب ذات نفسه مش مصدق ان هي دخلت الجول. فتيجي حاجات لا والله اصل انا ايه ده لهوي داخل يمسك بيقفش شباك. فاكر لما كنا بنتبع على الشناوي ويقولون عليه بيقفش شباك عشان كان بيخش فيه جوان عبيطه كده؟ بس الفهم ان الاهلي كان بيبقى كسبان، ما كانتش الاجوان دي بتؤثر في سياق الماتش او في سياق الاهلي. لكن انت انا مش فاهم الصراحه تفكير صبحي في الكوره دي عامل ازاي. مش قادر اتخيل ومش قادر افهم ومش قادر اتصور. انت عايز توصل لايه؟ طيب يعني انت يا ابني عيل صغير يا ابني. ده احنا لو جبنا محمود الشناوي اللي هو الحارس الثالث بتاع الزمالك والله ما هيغلط الغلطه دي، والله ما هيغلطها. جده مهدي سليمان والله ما هيغلطها. انا مش فاهم. انا يعني انا مش قادر اتخيل برضه ليه استفدت ايه يعني؟ استفدت ايه لما ضيعت مجهود الفرقه كلها؟ فرقه كامله اهي ده مجهودها بسبب ان حته عيل غير مسؤول. حته عيل مش عارف يركز دقيقتين على بعض، دقيقتين ركز دقيقتين عشان نطلع بالثلاث نقط. والفرقه عامله ماتش كويس، كابتن احمد رفعت عامل ماتش كويس، تبديلات كويسه، ضغط كويس، كل حاجه كويسه. انت استفدت ايه او ايه اللي حصل يعني؟ ليه انت عايز مننا ايه يا ابني؟ انت عايز مننا ايه يا حبيبي؟ واخد ماتش ورايح منتخب مصر، يعني بتفكر في ايه اللي مضايقك؟ يعني ايه اللي معصبك؟ تاني حاجه بقى ويمكن دي حاجه ان انا عايز اتكلم فيها، هو ايه اللي دور المجموعات ما فيهوش فار؟ حتى لو كان الزمالك كسب كنت اقول نفس الكلام برضه. هو ايه اللي دور المجموعات ما فيهوش فار؟ يعني انا مش متخيل برضه. يعني ايه دور مجموعات دوري ابطال افريقيا البطوله الاكبر في القاره الافريقيه ما فيهوش فار؟ ما فيهوش فار ازاي؟ ما فيهوش فار انا ما اعرفش. انا مش قادر اتخيل. امبارح الاهلي اتحسب عليه ضربه جزاء اقسم بالله لو اتعادت مليون مره في مع اي حكم في اي قاره ثانيه والله ما هيحسبها واتحسبت بلانتي. تمام ماشي. بعد كده الجون اوف سايد للجيش الملكي اتحسب اوف سايد، هو اصلا مش اوف سايد. طب يعني انا ليه اصلا القاره دي ما فيهاش فار في دور المجموعات؟ يعني مش عارفين تجيبوا شركه تحط لكم الفار وتاخد السبونسر بتاعها؟ ابسط حاجه في الدنيا. احنا نفضل لحد امتى كده قاره وسخه؟ ولحد امتى كده قاره ما عندهاش ابسط سبل او ابسط وسائل العدل والمساواه اللي موجوده؟ لحد امتى هتفضلوا كده؟ ولحد امتى؟ ما مش عارف. احنا طول عمرنا في القاره دي القارات كلها حوالينا، امريكا الجنوبيه، امريكا الشماليه، استراليا،
مش عارفة آسيا حتى، وطبعا أوروبا ده أساسي متقدمين، وأنت زي ما أنت ثابت. أنا مش عارف الدوري المجموعات ده يفضل على إيه وهيخلص على إيه، بس إحنا عندنا توقف دولي، ماذا بعد التوقف الدولي أنا ما أعرفش. كابتن أحمد عبد الرؤوف حد الآن 4 ماتشات، فوزين، تعادل، هزيمة. أنت ماشي يا باشا، شكرا، ألف شكر، اتفضل مع ألف سلامة، وتجيب مكانه، يا ريت يعني تجيب مكانه مدير فني أجنبي كويس لو سمحت. بعد إذنكم، أنا بعد إذن حضراتكم أنا آسف إن أنا بطلب منكم الطلب الوحش ده. وممكن تفكوا كده يا جماعة لو سمحت، عشان إحنا محتاجين بس نجيب لعيبة. أنا معلش، أنا عارف إن إحنا حاطينكم في مسؤولية أنتم مش قدها. إحنا حاطينكم في مسؤولية أنتم مش قدها. أنا عارف إن أنتم مش قدها، وأنا عارف إن إحنا كجمهور حاطين آمال وطموحات كبيرة على ناس مش هتقدر تعمل حاجة. ناس ما بتعرفش، بتقول ما بتعملش. فيعني بعد إذنكم، وأنتم مؤخرا لقيتوا ولا بتقولوا ولا بتعملوا. فيعني بعد إذن حضراتكم لو سمحتوا يا ريت إن إحنا نفكر فيه. بس أنا والله العظيم طلبي بسيط، ويعني بص شخص جميل. أنا عايز أفك، مش عايز حاجة من تانية يا صاحبي، أنا عايز بقى مش عايز حاجة. أنا عايز أفك القيد عشان أقدر في بقية تجيب لعيبة تمام، وأنا مش بعد نهاية كأس الأمم أتفرج على كورة وأنا قاعد مبسوط، مش عارف زي النهارده كده. اللعيبة كتر خيرها النهارده عملت اللي عليها وزيادة، المدير الفني النهارده عمل اللي عليه صح قوي قوي، بدأ الماتش كويس وتغييرات كويسة وكل حاجة. فأنا معلش أنا محتاج يعني لو هتقدر تجيب مدير فني تجيب مدير فني اليومين الجايين عشان ننجز حالنا. وأتمنى يكون في عقوبات على محمد صبحي، أتمنى إن يكون في عقوبة شديدة على محمد صبحي، إن ده استهتار، ده كده اسمه استهتار، ده ما اسموش كورة. أنت بتضيع مجهود فرقة كاملة في ثانية بسبب إنك ما اديتش ايدك بدري، ما عملتش كده عشان تصدها كده، ما عملتهاش. بقول له تاني وما خلاص، انا اصلا لحد الدقيقه 96 كنت قاعد مبسوط وسعيد، وبقول تمام، وبقول زي الفل، وبقول كويس، 6 نقط حلوين. ضيعت ماتش ما فيش اسهل منه، ضيعت مجهود الفرقه كلها بسبب غلطه عيل تافه. السلام عليكم.